السلام عليكم حبيباتي، صباح النور، صباح الياسمين، صباح الافراح والرباح على الناس الملاح، وانتم هما اكيد الناس الملاح. وقبل ما نبداو نشوفوا الفيديو تاع اليوم نصلوا كامل على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كيما راكم تشوفوا يا الفحلات، اليوم ديتكم لرويبه عند محل بينك فلاور. محبين بينك فلاور راحين اليوم يفرحوا بهذا الفيديو، لانه بينك فلاور معروفة بالجودة العالية وبالذوق الرفيع، يعني الله يبارك. وهذه المرة كي رحت لقيت جديد. المحل تاع بينك فلاور اللي وريته لكم، يعني دائما كل عام شاركتو معاكم، و à chaque fois ندير des achats من عندهم نشارككم. يعني من اللي فتحت القناة انا cliente قديمة تاع هذا المحل. Surtout يعني les pyjamas. كانوا ولادي صغار، كنت كي نقصد رويبه نروح كي نحب بيجاما بطبع. والحاجة اللي تعجبني هنايا c'est que les pyjamas اغسل والبس. Par contre هاد المرة لقيت باللي دوك ولاو عندهم حوايج تاع دراري، يعني filles garçons، بنات وولاد، وعندهم pyjama pour femmes، وعندهم même les pyjamas grande taille، عندهم les déshabillés البنات يعني اللي راهي تجهز، ولا les nuisettes، les sous-vêtements الملابس الداخلية النسائيه. عندهم les marques، يعني كاين de tout. مش حاجة اللي فرحتني هي les marques كيما la marque ديم، بياج، بليتكس، يعني هادو هما les marques اللي كاش نقولوا حنا نشريهم. لانه دائما علاش هادو هما les marques اللي نشريهم من زمن الزمانه، هادو سنوات على جال غسل ولبس. كاين les pyjamas تاع كاش نقولوا حنا نسا اللي تكون سمينه، يبقى كاين le choix الله يبارك. ما قدرت نفيلمي لكم كلش، فيلميت شحال حاجة mais la vidéo جات بزاف طويلة. الحاجة المليحه نخلي لكم la page تاعهم فيسبوك وانستغرام، تقدروا تشوفوا كاملة les modèles اللي بوبليوهم تماك، يعني الله يبارك. كاين البنات les kimonos راهو دايرهم، عنده des kimonos راهو دايرهم solde 250 الف. عنده les bas، الفيوزو، تقاشر حاشاكم، les chouchous، يعني واش نقول لكم الله الله. Bien sûr راني درت des achats لمحبي ركن المشتريات. راح اليوم نشارككم واش ديت لبنتي، واش ديت لولادي، واش ديت لمولابيتي، واش ديت لعميرتي، bien sûr هي الاولى. Mais واش نقول لكم، عنده le choix كيما كنتو تشوفوا المحل راهو فيه التنوع بزاف. اي وحده راهي تجهز دير في trousseau، ولا مرة راهي لك توجد دير في trousseau تاع يعني sa fille. Et ben هنا les pyjamas و les articles même enfant اغسل والبس سنوات. D'ailleurs même شاركت معكم في الدار واحد البيجاما عندي 4 سنين وريتها لكم في القناه، يعني المتتبعين تاع هذه القناة راح يشفاو على البيجاما اللي شاركتها معكم. هنا كما كنتو تشوفوا les modèles اللي دائما يعني يجبدوني ويعني نشوفهم بليك بزاف شابين، يعني دائما نوريه لكم. كاين تنوع كبير. الحاجة المليحه راهي ليك بينك فلاور راهي ليك دايرة مسابقة تاع نهاية السنه. يعني شوفوا les modèles معايا. قلت لكم شوفوا قبل ما ننسى، شوفوا كاين les modèles اللي جايين ماشي خشن بزاف، الناس اللي عندها les radiateurs chauffage، وكاين تانيك les pyjamas اللي يجو خشن، الناس اللي عندهم شوية البرد، ولا كيما هذه الزرقاء تلقاو الكيمونو خشين، البيجاما مليحة. هنا راني نوري لكم في الملابس الداخلية، يعني les marques اللي هايلينه، يعني هادو هما les marques اللي هادي سنوات وانا نلبسهم. شوفوا les pyjamas pour hommes. قلت لكم بينك فلاور وجدت مسابقة تاع نهاية السنه، دارت 3 bons d'achat تاع مليون. كيفاش تشاركوا؟ يعني ماشي حاجة كبيرة بزاف. كي ديروا des achats مثلا، دوك انت محتاجه عندك وليداتك حبيتي تشري لهم حوايج ولا لعميرتك ولا يعني لبنتك ولا، ولحقتي la somme تاع 500 الف، alors واش تكتبي؟ Bien sûr le nom et le prénom، تخلي اسمك والعنوان ديالك. Après هاد المسابقة حطوا لها المدة ديالها شهر، ومن بعد كيديروا tirage au sort. قلت لكم لازم تكونوا شريتو قيس 5000 دينار وعندكم تشتركوا في الصفحة تاعهم تاع انستغرام، عندهم تانيك صفحة في الفيسبوك كيف كيف، وتكونوا مشتركين تانيك في انستغرام عندي. هادو هما الشروط، يعني ما كاش حاجة كبيرة. و même الناس اللي تشري de loin، parce que كاين بزاف بزاف. Des clientes ولا des clients راهم ليك من جميع الولايات عند Pink Flower، مالفين يتعاملوا ب la livraison، ils sont très très sérieux في la livraison. خليت لكم رقم الهاتف البنات، راهو ليك كاين واتساب والفايبر، يعني même ولا ما حكمتوش في التليفون ما تقلقوش، دخلوا الفايبر، صوروا l'article اللي حبيتوه، اكتبوا الاسم، اللقب، ولا خلوا السؤال اللي راكو حبيتوه، وتقدروا يعني تتواصلوا معاهم عبر الواتساب ولا الفايبر. واللي ما عندهاش الواتساب ولا الفايبر ولا ما تعرفش تدخل la page، ما عليها غير تعيط في التليفون، وبالصحه ولهنا d'avance. انا هادو انا ce que j'ai pris pour moi et pour ma fille ولوليداتي. رحت يوم تاع التسوق نطلعوا شوية ال moral، و bien sûr انا دائما نجيب الحاجة اللي نحتاجها. عندكم la marque Piège، جبت ensemble يعني ل ma fille وبدينات البنات، البدينات qualité ما شاء الله. Même هادو les bustiers، les chaussettes، البنات انا هادو هما اللي يمشوا بهم في الدار. نحيت البليغه البنات، البلايغ يرفدوا هذيك الخمله يرفدوا، ce qui fait ما كاش قد les chaussettes، وتكون كاين les socquettes هادو ما يكون كان عندكم كمية لاباس بها ويبدلوا بها، وهكذا الارضية ديالكم تقعد نظيفه، يعني par expérience. Voilà، هنا كي جات l'occasion راني حكيت في هذا الموضوع. هذه البيجاما تاع اختكم، ها هي ليك، شوفوا كيفاش جاية في ال mauve، وال pantalon تاعها carré عريض، ودرت لها هاد البنتوفه اللي جاية اللون ديالها كيما البنتوفات، راهو عنده انواع واشكال. هذا ال sweat تقدروا تقولوا سبانسر تاع بنتي، la couleur ديالو بزاف شابه وجاها بزاف شباب. D'ailleurs تشوفوها كي كانت لابساتو، ها هو ليك في ال rose، وها هو ليك البونطالون، ها هو ليك، شوفوا كيفاش جاي Nike في هادوك les fermetures éclair جايين كلي الجيوب وهما غير هكذا déco برك. يعني la qualité d'ailleurs كي ترفدوها تحسوها بلي qualité vraiment. ها هو ليك une fois porté، هاني وريته لكم، شوفوا كيفاش جاها، الله يبارك ما شاء الله، يعني top. Même الواسمو هادوك les shorts اللي جايين cycliste من تحت، هو شورت اللي يديروا ال sport نسا، يعني حاجة de qualité vraiment مطلوبه بزاف عند Pink Flower. هذاك le haut gris كيف كيف تاع بنتي، ها هوليك مع un fuseau تلبسو في الدار، حاجة vraiment هايلة. Voilà، هنا هذه البيجاما تاع مول البيت، بيجاما ماشي بيجاما، كلي survêtement تاع نهار الجمعة week-end، تتلبس في الدار تانيك. شوفوا كيفاش جاية très très jolie، يعني واتاتو جاتو هايلة مع البونطالون ديالها. لمحبي هاد الفقرة تاع المشتريات، كاين ناس تحب تدي des idées، تحب تدي افكار، كاين ناس des fois تحب تشري لكن تحب تشوف حاجة ملبوسه ولا. شوفوا ها هي لي كيفاش جايه. Voilà، ان شاء الله ما كنتش راطيت البيجاما تاع les enfants. انا اي مقطع يعني نكون باللي كراطيتو باش ما نعاودش المونتاج راني نوريه لكم المرة الجاية. Voilà، هذه هي، وهذه هي البيجاما، يعني اللي عندهم une bonne mémoire، ذاكره مليحة راح يتفكروا البيجاما اللي عرفتوها معايا. D'ailleurs يديا ديما يبانوا بها وعزيزه عليا بالبزاف parce que ماشي سخونة بزاف وتدفي en même temps. هذه عندها البنات 4 سنين، يعني عندها مده. شوفوا ولا ال col تشردق ولا la couleur راحت فيها، يعني الله يبارك، Rien à dire. Pink Flower كما قال الاخر نوريهم، وانا دائما نوري سلعتهم وانا راسي للسما. هنا كما كنتو تشوفوا البنات ما حاش ندير لكم وصفه، non. هنا اني رايحة نعطيكم التدبيره البنات. كي تجوا طيبوا بيتزا و la sauce تعود عندكم قليله وعندكم كمية كبيرة تاع البيتزا، alors واش ديروا؟ حطوا la pizza ديالكم في البلاطو وطيبوها، طيبوها تقدروا تقولوا نص طياب كيما نديروا مع tarte au citron يا اخي هكذا. ديروا la sauce تاعكم، عاودوا دخلوها، يعني ما تديش بزاف وتقعد la pizza هذيك la sauce من الفوق ما تنشفش. هنا البنات تاني حبيت نوري لكم هاد la sauce اللي بنات نديروا حبه ولا دجاج كي اللي راح نديروا مايونيز، نديروا معاها la moutarde، نديروا معاها الخل، فص تاع توم، ونديروا ياغورت طبيعي. ياغورت طبيعي ودوزنو، تحبي ديروا معدنوس، تحبوا ديروا فلفل الكحل، تحبوا ديروا شوية تاع يعني فلفل عكري، تتحصلوا على صوص هايلة تقدروا ترافقوا بها les sandwichs تاعكم، تقدروا ترافقوا بها les pizzas، اللي يحب bien sûr انا ندير واللي يحب يديرها يستعملها. يعني هادو من التدابير الجميله، surtout الناس اللي طيب ساندويتش في الدار ولا اكيد راح تنفعها هاد la sauce. à chaque fois باش نشاركها معكم ننسى. انا هنايا هذا هو le menu، كان بيتزا اللي درناها بالسميد، تجي croustillante، انا رققتها vraiment تجي رقيقه وتجي بنينه، وعندكم la recette راهي في القناة والاغلبيه جربوها وعجبتكم. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم نال الاعجاب ديالكم البنات. صندوق الوصف كما العادة والعوايد راني نخلي لكم كاملة المعلومات. المسابقة هايلة، يعني عندكم شهر في يدكم، تقدروا تزوروا الصفحة، تقدروا تشقاو، تقدروا tout simplement كيما الناس اللي راهي ساكنة بعيد تزور الصفحة برك وتقدر تتسوق من بعيد. la livraison، ils sont très sérieux في la livraison. هذه يا حبيبات قلبي بالنسبة للنصيب تاع اليوم، ان شاء الله قدر يفيدكم وينحي لكم شوية على خاطركم. ودركا ما قاعد غير نبقيكم على خير ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.